يلي مش شايف الفيصلي البس نظاره، لانه حظنا الدوري بجداره جداره. Hold tight, I've been right where you're standing. Just hold tight to me. The world tries to beat you and leave you lonely, but that's why you see. 'Cause now I be your guide. They can push, they can break, they can throw our bones away. Call me by another name, but النادي الفيصلي، نادي الوطن او الزعيم كما يحلو لعشاقه تسميته. اليوم الفيصلي يتوج ببطولة الدوري رقم 35، ونقول ألف مبروك للنادي الفيصلي وجماهيره والإدارة والكادر الفني وللجماهير من شمال المملكة إلى جنوبها. ألف مبروك. الله يبارك فيك، هذه فرحة والدوري 35، ألف مبروك للجماهير إن شاء الله. ألف ألف مبروك لكل جماهير الزعيم، وهذا الدوري 35. ولا شو رأيك أنت؟ ألف مبروك للزعيم وإن شاء الله للأفضل. دوري صعب كان، ولكن الفيصلي أثبت جدارته على الاستحقاق. بوجود اللعيبة مرتبين حشمين من شو اسمه الروشدي والمدافع عراقي، بدعوا ويستاهلوا انهم يتجددوا لهم مرة ثانية. بالتوفيق، بالتوفيق باسيا. الله يسعدك. الحمد لله على الفوز، والف الف مبروك للزعيم الفيصلاوي، بطولة الدوري 35 ودق خصوم. الدوري صعب، ولكن تقدر جهود النادي الفيصلي على الأداء واللعب واللعب الجميل، ونقول للجزيرة ابلع أربعة. الله عليك. أول شيء مبروك للفيصلي الزعيم، والله حي السلط وانا السلط والسلط سلطاني، والدوري الجاي راح يكون ان شاء الله باذن الله للسلط الرهيب الدوري. شهاب الخالدي من حمص سوريا. من سوريا. من سوريا. تشجع الزعيم؟ تشجع الزعيم الفيصلي، الدم فيصلاوي. على الفيصلي اكيد، هذا الفيصلي الزعيم. مبارك للجمهور الكبيرة اللي اجت هون، وببارك لكل واحد بشجع الفيصلي. احنا هون جايين عشان النادي الفيصلي، وبحب احكي يلي مش شايف الفيصلي البس نظاره، لانه حظنا الدوري بجداره جداره. دقيقة خلينا ناخذ لقاء. يلا شو نحكي؟ باركي للنادي. ألف مبروك للزعيم وخاوة. شعب الغور، شعب الغور من احمد سامي، تحية لكل الغور، وتحية للزرقاء واهل عوجل. سلطان الف مبروك للزعيم. قوي قوي كيف الدوري؟ وإذا مش خاوة الناشئات وعيون العشاير هاي خلطناهم هيك. الفيصلي لاخر جولة ويحسم الدوري لقب 35، وكانت منافسة صعبة. طبعا الحمد لله رب العالمين، موسم طويل، موسم متعب، موسم قدمنا به كل العقلية بالتشجيع ولحماية الكيان، ومن وراء الكيان، من وراء مدينة لمدينة ونسافر وراه. تعبنا كثير والحمد لله رب العالمين. كأس 35 صار بخزينة النادي الفيصلي. يا ريت، ألف مبروك. الله يبارك بيك، وهذا ألف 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 مليون تريليون مبروك للشعب الفيصلاوي العظيم حبيب قلبي. يعطيك العافية حبيبي. هلا، الله يعافيك. من وين جاي؟ والله جايين من الجنوب، من معان ومن شفا بدران، شباب كلها جايين لعيون الفيصلي، والحمد لله الدوري هذا يعني كان دوري صعب، بس ما في صعب على الزعيم. الفيصلي هو الزعيم وهو زعيم الأندية الأردنية، وإن شاء الله التمثيل المشرف في البطولة الآسيوية إن شاء الله راح تشوفوه من الفيصلي. ما في حدا يمثل الوطن خارجيا زي تمثيل الفيصلي، وهذا وعد من جماهير الفيصلي إن شاء الله. كل الشكر. فرحة هستيرية. وغير عادية من جمهور النادي الفيصلي. المشوار كان طويل، كان صعب، ولكن الفيصلي اثبت انه هذا الموسم جدير بالفرح. اول شيء الف مبروك لجمهورنا، جمهورنا العظيم، جمهورنا الكبير، جمهور نادي الفيصلي اللي اليوم ما فاز بجول ولا بجولين ولا ثلاثة، باربعة. هذا يثبت لكل الاندية انه مش اي نادي، هذا هو الزعيم. انت شوف الفرحة قدامك، شوف الناس المتواجدة، والحمد لله الله ما خيب لنا تعب وانتظرنا الدوري وحققنا الدوري. والف الف الف مبروك للزعيم ويعطيك العافية. مبارك مبارك. الف مبروك يا قلبي، يعطيك العافية.